ايوه تمام، ما انا عارف اللي انت. السلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته. ايوه تمام، طعم ايه بقى؟ طعم ايه عشان اعرف اقول للراجل؟ ايوه اقول له الطعم ايه؟ يعني اشوف انا دقت اشوف الطعم يعني اللي انا دقته واجيب زيه. طيب تمام، مش يا عم انت عاوز كام واحد يا عم بالظبط؟ طب انت يا باشا هتجيب الطعم اللي هي بتقول عليه ده امتى؟ طعم ايه يا فندم اللي انت عاوزه؟ الطعم اللي انا واخده منك يوم الجمعه اللي فاتت. اللي انت واخده طول ما انا مش فاكر انت خدت ايه من شويه. يا باشا هي قالت لي اعمل لك انا ايه؟ طيب ما انا اخد اللي هي عايزاه ده ازاي؟ هتشوف انت كنت واخد بطعم يا باشا ايه. ايه الخرا ده؟ وانتوا كلكم على الله كده، ما لازم ندوق، لازم نعرف تدوق فين الطعم. دلوقتي دقت كام واحد؟ دول 5. ده فين حقهم حضرتك؟ حقهم ايه؟ بقول لك ده لازم يبقى تيست، يعني ده بالجبنه المتبله وده ايوه بالجبنه العاديه. تمام. انا اعرف طعمهم ازاي؟ مش لازم ادوق اعرف الفرق؟ طب حسابهم عند مين دول؟ حسابهم عند ربنا، ما لازم تسيبهم كده مفتوحين الناس تدوق منهم. انت في طعم لسه ما دقتوش بقى حضرتك. وروني يمكن هو اهو.